شو ركيت كاميرا شو مو واضحة يعني. هاي الحصوه. شنو هاي؟ ايش كبرها؟ شنو هاي؟ جدي المرمى هاي مو مال حاصل، هاي حصل بالمثانه هذه. كم عمرك ابو صلاح؟ 45. بس دكتور انا كل مرة اسوي urine وهاي وشي. عندك احتباس بالادرار شيء صار؟ ابد يكرم الله ما. كبيرة؟ شوفها المثانه هذه مو الحالة. يعني هاي حصل، يعني هاي بالمبراس الحرزي ما بينت؟ هاي ما بينت؟ ما بينت والله ذاك التقرير شاف الدكتور. ما تدري ايش قد هسه هذا سنتين تقريبا سنتين ونص. هاي موتتني. طبعا حصل هاي تسد المثانه كلها تخلي ما يطلع. طبعا هاي شنطتك يمكن مال البروستات، شوف مال البروستات، شوف شوف ايش كبرها؟ مال البروستات، شوف شلون غامقه.